والله شرف لي اني نكون معاك اليوم مع الضيوف الكرام، مع الفنانين والاعلاميين. وش نقول لك خويا، هاد ضحكنا بزاف وبكينا بزاف en même temps. صح، نضحكوا ونبكوا، شغل les sentiments تاعنا تخلطوا. هذه هي الحياه. voilà. ان شاء الله راح ندير la même chose كيما دارت اختي لينا. ملي يفوت حلقة تاعي راح نوريهم كاع les cas. اللي بغى يعاون باي حاجة ربي يكون ان شاء الله في عونه في الستر ان شاء الله. اللي بغى يدير حاجة ربي معاه. واذا قدرنا، je sais pas، اذا كان كاين الحفالي ان شاء الله ويروح كوفيد هذا كل شيء، حفلتين ثلاثة اخويا يدوهم كاع ان شاء الله. صحيت، الله يحفظك، برافو حسين، برافو، صحيت.